وايا الا مرضتي وهز كفوفك الله سبحانه وتعالى، راه هو بوحدو اللي شافيك وبوحدو اللي يشوف فيك. العبد راه ما عنده ما يعطيك. الا تخصيتي هز يدك الله سبحانه وتعالى، راه هو اللي غيستجب ليك. راه العبد والله ما يعطيك، راه شتي لا ما قلع عليك ما يعطيك. العبد راه كون صعب يحيد لك بزاف ديال الحوايج، راه كون صاب العبد يحيد لك ماشي على العينين. راه لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. شكي على الله سبحانه وتعالى الواحد الأحد، هو بوحدو اللي يحس بك ويعرفك اشنو خاصك. ورا الشكوى لغير الله مذلة. شتي لا شكيتي لغير الله سبحانه وتعالى غادي غير الدل. فشكي الله، شكي ليه وعاود له همومك وسجد وبكي عليه، فهو غادي يعطيك وغيسمع عليك وغادي يرضيك. اما العبد والله ثم والله لا عطاك شي درهم حتى يتبعك عليها ويبقى كل مرة يجبدها عليك ويقول لك عطيتك.